یا ابا الزہراء بالذی صنعت یا ابا الزہراء بالذی صنعت لا تخیبنا یا سیدی نحن جیراناک سیدی نحن جیراناک اللہ اللہ یا ابا الزہراء بالذی صنعت لا تخیبنا یا سیدی نحن جیراناک یا سیدی نحن جیراناک اللہ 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 هو ريحان ما بين الخلان هو ريحان ما بين الخلان جنة الرضوان يا سيدي في حضراتنا يا سيدي في حضراتنا الله الله يا أبا الزهراء بالذي صنعت لا تخيبنا يا سيدي نحن جيرانك يا سيدي نحن جيرانك حضرات القدوس محيا للنفوس حضرات القدوس محيا للنفوس جنة الفردوس يا سيدي تحتاج إلينا يا سيدي تحتاج إلينا الله الله يا أبا